العشاق في الايام العادية ما مقتصراش على وقت محدد، ولكن في رمضان كتغير الامور وكتولي منبوذه من عند بعض الناس اللي كيشوفوا ان هاد اللقاءات ما خصهاش تكون في نهار رمضان، الشيء اللي كيخلي العشاق يتخذوا اماكن خاصة للقاءاتهم. وباش نقربوكم اكثر من هذا الموضوع نزلنا الشارع وسولنا الناس على الاماكن اللي ممكن يتجهوا لها العشاق في رمضان، وواش عادي ان زوج مصاحبين يتلاقاو في رمضان. الحب شوية يجي ناقص مع رمضان، الفطور ما كنظنش وما متقش وما هاد الفكرة، je suis contre هاد الفكرة، شوية تكون ناقصه. حنا مسلمين ناقصه شوية فكرة ماشي تليه. لا انا كيبان لي مورا فطور يمكن لهم يجوا للبحر، يمكن لهم يجوا للجريده، اي بلاصة عادي. علاش الانسان الا كان غادي مع واحد البنت وال conscience tranquille عنده حاضر راسو بخير وعلى خير، واخا وقت الصيام مرا وراجل بحال بحال، ما علاش كيبان لي كلشي مزيان. هنا مرا حتى هي عندها واحد السمعة ديالها والراجل حتى هو عنده واحد السمعة ديالو، وغادي كيتساراو مع راسهم قبل من رمضان اصدقاء ولا هذا. ما زعما بنهار واخا عاشق ما خصوش يمسها ولا هذا ولا ما كاين زعما عادي، ما كاين مشكل. علاش ما نديروش حنا بحال الاوروبيين، زعما كاين تا هما كاين مشكل بحال المراة بحال الراجل، ما نخليوش واحد المراة في واحد الطابو ديالها بعيدة علينا حنا ونبقاو نقولوا راه حكا مراة غادية مع راجل. يالو راني غادي مع مراة انا هاني عاشقه ديالي ولا هادي، mais ما نحترم رمضان ديالي ونحترم الله ونحترم الناس، يعني ما كاين مشكل عادي. ماشي معقول يتلاقاو قبل الفطور، من بعد الفطور مازال ممكن، ما قبل الفطور ما يمكنش يتلاقاو، حتى الديانة ديالنا ما كتسمحش بهذاك الشيء. حنا انت عادي يمشيو جوج الناس كيبغيو يمشيو يدورو هاني، mais ما كاينش شي حاجة اللي كتخسر بحال الصيام بحال شي حاجة، هاني يدورو شي حاجة، يمشيو للجرده يجلسوا يهضروا شي حاجة، داكشي داكشي عادي. يعني ماشي شي حاجة ماشي بالضبط رمضان وشي حاجة طرا شي حاجة، ها يمشي يدورو هاني، ماشي شي بدا يتقرب، ماشي شي بدا هذيك ماشي رمضان، هذيك ما بقاش رمضان، هذاك ولا فاطر. mais مورا المغرب هاني تقدر دير اي حاجة انت وياه. يجي يبركوا في قهوة، يبركوا واخا رمضان، يبركوا يتحدثوا، يبركوا موضوع، يجبدوا شي موضوع، يبركوا يتحدثوا على الاشخاص العائلية، بزاف هموم بزاف عندهم عادية. اللي كانوا مخطوبين ولا مزوجين عادي، ولكن اللي كانوا شي حاجة لا، كيمشيو للجرده، كاين البحر، بزاف البلايص اللي يقدروا يرتاحوا فيهم وما يكونش فيهم غير الضجيج وداكشي. الا كانت علاقة اللي قانونية راجل مع مرته كتبان لي عادي وفي حدود ثاني، اما الا كانت عشوائية صحاب كيف ما كنقولوا ما نظنش باللي عادي. كيف ما شفتوا الاراء مختلفة وكل وجهه نظره، كاين اللي عنده عادي وبغانا نقلدوا الاوروبيين، وكاين اللي عنده حشومه وعار وإلا دارها مشالو النهار.